بالنسبة لهذا الموقع اللي غادي نشرح لكم اليوم وهو كالتالي: موقع العمل على الانترنت. وهذا الموقع ربحي 100%، وكيف كتشوفوا السحوبات ديال الناس اللي هما شغالين في هذا الموقع هذا، وهو أكثريتهم أجانب، وفي العرب قلال بزاف، لأن هذا الموقع منتشر واحد الانتشار كبير في مواقع التواصل الاجتماعي. كيف كتشوفوا إخواني، آخر سحوبة اللي سحب هاد الاشخاص هادو سحبوا نهار 28 في شهر 4. كيف كتشوفوا اليوم 29، يعني السحوبات ديال البارح. وكيف كتشوفوا اخواني اخواتي، يعني ساتوشي وهاد لي ساتوشي هادو هما اللي كيتبدلوا او كيشونجيوهم الى دولارات. وكيف كتشوفوا اخواني اخواتي هنا يعني 11000 ساتوشي، 11000 21، 18000، 45000، 57722 ساتوشي. وهاد لي ساتوشي هادو كيف كتعرفوا اخواني ان البيتكوين يعني واصل الان الى 53190 دولار بيتكوين واحد. والساتوشي شحال واصل؟ اخواني اخواتي، الساتوشي غادي نشوفوا الان هذا الشخص هذا شحال ربح من هذا الموقع هذا. نمشيو لهذا الموقع ونديروا هكا ونعطوا يعني 11000 ساتوشي هي 5 دولار، يعني نقول 6 دولار. يعني الشخص ربح 6 دولار من هذا الموقع. ونشوفوا هذا الشخص اللي عنده 45000 ساتوشي، 45000 ساتوشي يعني هي 23 دولار. 23 دولار يعني 24 دولار هذه، يعني فاصل 95. يعني كنشوفوا اخواني اخواتي هذا الموقع رائع جدا. وباش غادي نتاكدوا مزيان انه رائع غادي نشوفوا سيميلر ويب وغنشوفوا شحال هو الزيارات ديالو شهريا. كيف كتشوفوا اخواني الزيارات الشهريه وهي 6 المليون زياره كل شهر، 6 المليون زياره كل شهر، وهو موقع روسي. كيف كتشوفوا موقع روسي. وهذا الموقع كيف قلت لكم في الاول انه موقع منتشر بكثره في مواقع التواصل الاجتماعي، والعمل فيه يعني سهل. فيه جوج ديال الاسرار اللي هما غادي نوريهم لكم في هذا الفيديو هذا. بقاو معنا الى اخر الفيديو باش نوريكم طريقه العمل وطريقه كسب من هذا. نبداو في العمل على هذا الموقع. اول شيء كنديروها كيف العاده اننا كنتسجلوا في هذا الموقع اللي غادي نخلي لكم برا، بتديروا في صندوق الوصف. وهذا الموقع خاص ب يعني ربح للكريبتو باي، يعني في يعني الكريبتو كتعرفوا ان العملات الرقميه يعني كثيره جدا. ويعني العمله اللي هي كتكون في المرتبه الاولى هي البيتكوين واللايت والدوجكوين، يعني في العملات الاخرى. يعني اشنو غنديروا الان؟ غنضغطوا على جوين فري، يعني غندخلوا غادي نديروا التسجيل كيف العاده، كيف كنتسجلوا في اي موقع من المواقع. يعني هي يعني كنديروا هنا اللقب ديالنا، وكنديروا الايميل، المود باس، ونعاودوا المود باس، ونضغطوا على هاد اغري، ونضغطوا على هاد ايامنات الروبوت، وندوزوا هاد الكاباتشا هادي، ومن بعد نضغطوا على ريجستر. يعني غادي يوصلنا واحد الميساج في الايميل، غادي ناكدوا الايميل ديالنا وندخلوا نخدموا في الموقع ديالنا. نعم اخواني، بعد ما اننا تسجلنا في الموقع ودرنا الدخول الى الموقع ديالنا، كيف كتشوفوا اخواني اخواتي غادي ندخل الان نوريكم الطريقه كيفاش نجمعوا لي ساتوشي. كيف كتشوفوا اخواني عندي انا 72 ساتوشي وما كنخدمش في هذا الموقع بزاف. نعم يا اخواني، بعد ما دخلنا الموقع ديالنا كيف وريتكم في اول في الحل في الاول ديال الفيديو، كنمشيو ندخلوا على بيمنت بروف. كنشوفوا السحوبات اللي كيسحبوا الاعضاء اللي هما مشاركين في هذا الموقع. كيف غندخلوا الان وغنشوفوا هذا الكم الهائل من السحوبات. كيف كتشوفوا اخواني، يعني باقيين الصفحات يعني كثير جدا، والناس كيسحبوا يوميا من هذا الموقع. واخواني اخواتي، يعني العمل على هذا الموقع سهل جدا. عندك كندخلوا الى هاد فيو ادز وكنلقاو هاد 3 ديال الاختيارات. الاختيار الاول كندخلوا لهاد سيرف ادز. كان عندنا هنايا 19 باج او 19 اشهار خصنا نشوفوه.
يعني كل إشهار كيعطينا لي ساتوشي 2.3 ساتوشي، 1 ساتوشي، 1.7، 1.7. يعني هنا كنجمعوا عليه لي ساتوشي. كيف كتشوفوا إخواني كل إشهار فيه 30 سكوند. كيف غنضغطوا الآن على هذا الإشهار هذا، وحنا كيف قلنا أنني عندي 72 ساتوشي. إلا دخلنا لهاد فيو ادز، دخلنا للسيرف ادز ونضغطوا على هاد الإشهار، نضغطوا على هاد الإشهار هذا. هنا العد العكسي ديال 30 سكوند، غادي يسالي 30 سكوند وغادي يعطينا 2.3 ساتوشي. يعني هذه المرحلة الأولى. سندوزو هاد 19 الإشهار كاملين، يعني في كل نهار كيعطينا الإشهارات وكندوزوهم. يعني من بعد ما أنه يسالي هاد العد العكسي غادي يعطينا ميساج هنايا، هو عطاني 2.3 ساتوشي. ملي غادي نرجع للداشبورد غادي يعطينا 75 ساتوشي، وهكذا. يعني خصنا ندوزو كاملين هاد الإشهارات كلهم بالنسبة لهاد المكان. وبلا كملنا هاد الإشهارات ندوزو لويندوز ادز. ويندوز ادز نفس الشيء، فيه ثلاثة ديال الإشهارات، غادي 9 ديال الإشهارات عفوا، غندوزوهم كاملين. هذا بالنسبة لهذا كاين واحد الخط هنايا خصو يدوز كامل، ما نبدلوش لاباج، نخليو هاد لاباج هادي. كيف كتشوفوا اخواني عطاني 1.6 ساتوشي. ملي غادي نرجع للداشبورد غنلقى 76 ساتوشي، وهكذا. يعني ملي غنكمل هاد 9 نكملها، غندوزو للفيديوهات، يعني نكملو كامل هاد 9 نفس الشيء، ندوزو للفيديوهات وغادي نتفرجوا في هاد الفيديوهات. كل فيديو مثلا هذا فيه 2.2 وهذا فيه 1.1. نشوفوا هذا ونعاودوا نكملوه ونشوفوا هذا الفيديو الاخر. اننا نضغطوا على هذا الفيديو هذا باش نوريكم الطريقه كيفاش العمل في بالنسبه لهادو هاد الفيديوهات. يكفينا نضغطوا على هاد الكابتشا. ندوزو هاد الكابتشا، ندوزو من بعد. والآن هو بالنسبة لهذا المكان هنا 59 سكوند، 60 سكوند. هو كيدير العد، غيكمل 60 سكوند ويعطينا 2.2 ساتوشي. نعم هو سهل العد. وغنضغطو على فيزيت ويب سايت، كليكيو على فيزيت ويب سايت. من بعد نكليكيو على فيزيت ويب سايت غندخلو يعطيني 2.2 ساتوشي، ونمشيو للداشبورد وغادي يعطينا هنايا 78 ساتوشي، 78 ساتوشي. وهكذا نكملوا باقي المراحل من بينها هاد الويندوز، اننا نكملوا هاد المراحل كلها. وهاد سيرف ادز نكملوا هاد 19 يعني 19 اعلان. كيف كتشوفوا اخواني هنايا الاعلانات اللي كيتشاهدوا هنا، يعني هذا تشاهد 226 الف مشاهده لهذا. بالنسبه لهذا اخواني شافتوا 2 مليون مشاهده. بالنسبه لهذا الاعلان شافتوا 2 مليون ديال المشاهده. يعني كيف قلت لكم في هذه مليون، كيف قلت لكم في الاول ان هذا الموقع يعني كيشوفوه عدد كبير من يعني الزيارات، يعني 6 مليون زياره في كل شهر، 6 مليون زياره في كل شهر. وهذا الموقع يعني موقع روسي، يعني الرانك ديالو يعني الترتيب ديالو 1323 في روسيا.
شنو غنوريكم اخر؟ يعني هنايا من بعد ما نكملوا هاد لي فيو ادز، يعني هاد الاعلانات كلهم ونحصلوا على لي ساتوشي ديالنا، غادي ندوزو لي زوفر. لي زوفر تا هما فيهم المهام، غادي نخدموا في هاد المهام هادو وناخدو دي ساتوشي بحالو بحال الموقع، بحال هاد لي اتس اللي شفنا هنا. ولكن هادو هما دي زوفر اللي فيهم استبيانات غادي نجاوبوا عليهم تلقائيه بدون نجاوبوا عليهم ديريكتومون. بحال مثلا نشوفوا مثلا هذا الاستبيان ونشوفوا شحال غادي يعطينا في كل اجابه. مثلا هذا يعطينا مثلا، بحال مثلا هذا غادي يعطينا 298 ساتوشي. من غادي نفتحوا هذا يعطينا 298 ساتوشي. يعني اول نقدر نشوفوا مثلا ديال لي ابس، يعني التطبيقات. وهنايا نشوفوا مثلا الفيديوهات، واش دي فيديو 8. وهنا لي سيرفيون يعني الاستبيانات نجاوبوا عليهم. مثلا هذا الاستبيان الا كملنا غادي ناخذوا 534 ساتوشي. بل الطريقه الاخرى، هذه الطريقه ديال يعني كيفاش غادي نحصلوا على هاد النقاط او هاد الساتوشيات. المرحله الاخرى او الطريقه الاخرى باش تحصلوا على الساتوشيات وهي الافيليت وهي الريفيرال. يعني كتاخذ الرابط ديال الموقع ديالك وكتنشرو في مواقع التواصل الاجتماعي، وكل واحد تسجل تحت منك او لا من الرابط ديالك يعني كتزادوك دي ساتوشي. وهكذا انت كتسجل من عند هذا والاخر كيتسجل من عند هذا، ومن كلكم يعني في العمل ديالكم يعني كل واحد كيكمل النقاط الاخر وكيربح نقاط وكيجيو نقاط في كيجيو دي ساتوشي هنا في هذا المكان. الموقع كيعطيك هدايا في كل 60 دقيقة. في كل 60 دقيقة كيعطيك هدايا. اننا نضغطوا على هاد مور ونمشيو لهاد فوسيت كتشوفوا، ونمشيو لهاد كليم فري بيتكوين ناو، نضغطوا عليها. هو غادي يعطينا هنايا فري بيتكوين يعني هدايا كل 60 دقيقة. شوفوا هنا كيدير العد العكسي بالنسبة لهاد المرحلة هذه دوز ويعطينا هدية. يعني هي كليك هير غنشوفوها، وهنايا غيعطينا مثلا هاد الكاباتشا نكتبوها نديرو فيريفاي. هو يعطينا دابا نهبطو ونضغطو على كليم ناو. هو عطاني ساتوشي فاصلة 3 ساتوشي فاصلة 3 غتزاد غادي ولات عندنا دابا 80 ساتوشي، ولات عندنا 80 ساتوشي. بالنسبة للمحفظة، إخواني غادي نضيفوا المحفظة ديالنا الآن. نوريكم الطريقة كيفاش نضيفوا المحفظة مباشرة إلى بروفايل. نشوف البروفايل بهذه الطريقة هذه. هنا في البروفايل كاين هنا تشانج باسورد وكاين هنا الواليت. بالنسبه لتشانج باسورد انا غادي الا بغيت تشونجي الباسورد ديالك القديم وغادي دير واحد اخر جديد. وهنايا الواليت يعني المحفظه، هنا نضغطوا عليه. وهنا فيه مجموعه من المحفظات اللي هي من بيناتهم محفظه ديال البيتكوين. هنا غادي هنا في هذا المكان غنضيفوا المحفظه ديالنا ديال البيتكوين، ومن بعد نضغطوا على نيكست باش يعطينا نوجهوه الى المحفظه الخاصه بنا في البيتكوين. باش في ديك الوقيته فاش غادي نديرو حنايا ويدراو يعني السحب، وقت ما وصلنا للسحب، وقت ما بغينا نسحبو وصلنا مثلا 1000 ساتوشي ولا 1100 ساتوشي، نضغطوا على ويدراو وغيعطي ويصيفطها مباشره الى المحفظه الخاصه بنا. بحال مثلا الان عندنا هنايا 80 ساتوشي. 80 ساتوشي غنشوفوا شحال كدير. 80 ساتوشي وهي 0.04 دولار. 0.04 دولار. الوقيته فاش غادي نوصلوا 1000
1000 ساتوشي يعني هي نص دولار. 1000 ساتوشي نص دولار. و2000 2000 ساتوشي يعني $1. يعني يقدر توصل $1 بواحد الطريقة سريعة جدا، انطلاقا من نشر هاد يعني الرابط ديال الافيليت ديالك، الرابط ديال الافيليت ديالك اللي هو هذا، عفوا، هذا هو الرابط ديال يعني كتمشي الافيليت وكتمشي البرومو ماتيريال، وكتمشي لهنا مباشرة كتضغط على كوبي وكتنشر هذا الرابط ديالك، كتنشره في مواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك، انستغرام، تويتر وتيك توك ومجموعة من المواقع. من تما غادي تجيب دي ريفيرال او كتجيب الناس اللي غادي يتسجلوا تحت منك، ومن تما غادي تحصل على ساتوشيات باكثر، وهنا لي ريفيرال هنا باكثر، وغادي تحصل على ساتوشيات وتحولهم الى دولارات. يعني اخواني اخواتي، ما عليكم غير انكم تغتنموا هذه الفرصه هذه وتسجلوا في هذا الموقع وتخدموا فيه، وتجمعوا دي ساتوشيات وتبدلهم او تسحبوهم عن طريق المحفظة الخاص بكم. يعني كنجي إلى نهاية هذا الشرح إخواني أخواتي. ما تنسوش الضغط على زر لايك لهذا الفيديو والاشتراك بالنسبة للناس اللي مازال ما اشتركوش في الموقع، وكنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.